شكرا للزميل العزيز محمد حسين، شكرا لضيوفك في الاستوديو التحليلي. بسم الله الرحمن الرحيم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نجدد التحية معكم والدوري الممتاز العراقي والجولة 33 وكلاسيكو الوطن من على شاشة الوطن، وتحت شعار نحن أينما نقف يبدأ العد. وهذا الحديث عن كلاسيكو الوطن ما بين الكبيرين نادي القوة الجوية والزوراء، لقاء العراقة والزعامة، مباراة قمة على أديم ملعب الشعب الدولي. يستضيف هذا اللقاء اللي يحمل الرقم 81 في تاريخ المواجهات ما بين الفريقين بقيادة الحكم الواضح أمامنا في الصورة الدكتور علي صباح، هو اللي يقود هذه المباراة صاحب 46 سنة في الكلاسيكو التاسع لهذا الحكم اللي يقوده على مستوى مباريات الدوري العراقي ما بين فريقي القوة الجوية ونادي الزوراء. وهنا يطلق الصافرة للإعلان عن بداية المباراة، لكن هذه المباراة تشهد اعتزال الحكم الدولي المساعد حسين تركي من خلال هذه المباراة، والبداية لهذه المباراة حسين تركي كمساعد أول لحكم اللقاء الدولي علي صباح، وانتقل إلى الدرجة الثانية عام 96، وبعد ذلك حصل على الدرجة الأولى، وصل عام 2000 و2006 حصل على الشارة الدولية ليكون واحد من الحكام المساعدين الدوليين، وحمل الراية في 124 مباراة دولية على مستوى الدوري العراقي. طبعا تحية لهذا الحكم اللي كان مميز على مستوى الراية. وهنا حسين تركي يودع الملاعب كحكم مساعد دولي، واليوم يترك المهمة لزملاء الآخرين. نتمنى أن يوفق في إدارة مباراة كبيرة، ومباراة الكلاسيكو دائما ما تكون هي بوابة الدوري العراقي. لذلك الآن علي صباح على بركة الله يطلق الصافرة للإعلان عن قمة في بطولة الكأس اللي من خلالها أقصى فريق السابق الشرطة ووصل إلى مباريات دور ربع النهائي، وسيقابل الزوراء في دور ربع النهائي فريق القوة الجوية. محاولة حسام داخل منطقة الجزاء، رسلان حنون محاولة خطيرة الآن، نوارس في محاولة البداية القوية على مرمى القوة الجوية وتبعد إلى يغيب عن نادي الزوراء في هذه المباراة والقوة الجوية، يغيب عن اللاعب التوغولي طبعا كوفو فرانك في هذه المباراة، وللدفاع ويلسون أكاتبو وحمود مشعان، غيث معروفي ورسلان حنون، للوسط محمد علي عبود وحسين جبار، منتظر عبد الأمير، شريف عبد الكامل، إبراهيم بايش، ولخط الهجوم مهند عبد الرحمن. هجوم الآن عباس قاسم ليتقدم لأمام أحمد عبد الحسين، كرة داخل منطقة الجزاء، إبعاد من دفاعات القوة الجوية، ممكن تكون البوابة لهذا اللاعب الشاب مع فريق الزوراء علي صادق، كرة عملية الإبعاد، وهنا الراية تشير إلى وجود خطأ أمير داوود اللي نادي القوة الجوية، بالإضافة إلى منتظر عبد الأمير موجود في تشكيلة القوة الجوية في هذه المباراة، لاعب المنتخب الأولمبي الحائز على بطولة غرب آسيا. وهنا حكم المباراة بطاقة 90 اللي يشرع الحكم الدولي علي صباح من خلال الكلاسيكو التاسع. ذلك هذا الملعب احتضن تقريبا 7 أندية بغدادية على مستوى الدوري، ومحاولة خطيرة علي صادق ممكن أن يضع اسمه في سجل التاريخ لمباريات الأولى في هذه المباراة الزوراء وطموحات الانتصار على السطور في هذه المباراة. هذه بطولة المباراة بين الزوراء، عباس قاسم الزوراء يحاول البداية على مرمى القوة الجوية، هذا أحمد عبد الحسين المدافع الأيمن اللي يحاول التقدم للأمام، خطيرة على مرمى القوة الجوية، لكن الحاضرة في تشكيلة الفريقين نتحدث عن لؤي العاني، نتحدث عن إبراهيم بايش، نتحدث عن الكثير، مهند عبد الرحيم، ومنتظر منتظر عبد الأمير مع الأندية العراقية الكبيرة. الزوراء والشرطة، عملية الهجوم الآن عن طريق محمد علي عبود، مهند عبد الرحيم، الزوراء السابق يواجه عبد الكارم، عملية تغيير اللعب عن طريق الجانب الأيمن، بايش المحاولة مستمرة، غيث التونسي داخل منطقة الجزاء، خطيرة القوة الجوية، لكن محاولة تبعد في اللحظة. إبراهيم توقف عن المباريات في 8 مباريات ومباراة تاسعة هي بسبب ما كان مجدي للطلبة على نادي القوة الجوية، واعتمدت النتيجة بفوز القوة الجوية على الطلبة. ومحاولة خطيرة مهند، لكن مرت مهند عبد الرحيم يحاول أن يسجل في مرمى الزوراء. مهند عبد الرحيم، كرة النقل الوسط عباس، عملية الهجوم علي يوسف يحاول المرور. الزوراء الآن جولة بعد التوقف
اللي كان أكثر من 20 يوم توقف للدوري العراقي، وعودة الدوري العراقي من خلال الجولة 33 مع الهجوم الآن لعلي يوسف، وهناك خطأ. بالنسبة للقوة الجوية تعتبر العبور إلى صدارة الدوري، بينما الزوراء حسن عبد الكريم يحاول المدرب مؤمن سليمان مدرب نادي القوة الجوية المدرب المصري، محاولة حسن عبد الكريم خطيرة. الزوراء داخل منطقة الجزاء، ومرت ممكن غير متسلل، لاحظ غير متسلل. حسن عبد الكريم ينسل من خلف المدافعين، وحاول لاعب قادم من الخلف لكن ضاعت على حسن عبد الكريم. تنفذ الركنية العاني جهة اليسار، المحاولة علي صادق داخل منطقة الجزاء، وممكن عباس قاسم لكن بعيدة كرة. علي يوسف متراجع للوسط، لؤي العاني، حسن عبد الكريم بينه وبين ويلسون ومرور رائع عن طريق حسن عبد الكريم، يتلاعب بويلسون وتمر من القوة الجوية. سيعطي اندفاع كبير لأحد الفريقين في حال تحقيق الفوز، المضي قدما من أجل المنافسة على صدارة نادي النجف، وعند مباراة مهمة أمام الشرطة. المحاولة شريف عبد الكاظم، القوة الجوية داخل منطقة الجزاء، ومرت ممكن الآن منتظر عبد الأمير، لا زالت المحاولة مستمرة، منتظر أمام منطقة الجزاء، خطيرة. تعادل بدون أهداف حتى الآن، وبالسلامة لأحمد عبد الحسين. جلال حسن وحديث ما بين سعد عبد الأمير ومؤمن سليمان، وبطاقة حمراء لمنتظر عبد الأمير، بطاقة برصيد الحكم الدولي علي صباح. ولاحظ هذه الإعادة، منتظر عبد الأمير، ضرب واضح. أهم مباراة على مستوى الدوري العراقي في كلاسيكو، وفريقك بأمس الحاجة لنقاط المباراة، وفريقك بأمس الحاجة للوصول إلى الصدارة. الزوراء أن يكون الأداء والمحاولات والتسجيل على مستوى الأهداف. هنا محاولة خطيرة على مرمى القوة الجوية، جول! النوارس تحلق في هذه اللحظات وبداية الشوط الثاني. علي يوسف يضع هدف أول في هذه المباراة. يضرب دفاعات القوة الجوية. علي يوسف يسجل أول أهداف المباراة. علي يوسف 8 أهداف مع الزوراء خلال هذا الموسم، يسجل هدف أول أمام اعتراض لاعبي القوة الجوية على حكم المباراة علي صباح. علي يوسف بداية قوية للنوارس على حساب الصقور، ويبدأ المباراة علي يوسف بهدف أول في مرمى القوة الجوية. هدف للزوراء، يسعد مدرجات الزوراء في هذه اللحظات. الزوراء تحلق النوارس في هذه اللحظات بهدف أول عن طريق علي يوسف المهاجم للزوراء خلال هذا الموسم. لاحظ الإعادة، وكان صراع ما بينه وما بين اللاعب ويلسون أكاكبو. جماهير القوة الجوية ومحاولة للصقور، ممكن التعديل لكن الإبعاد عن طريق عباس. يعود إلى مستواه المعهود محمد قاسم مع القوة الجوية ومع المنتخب الوطني العراقي، ومحاولة القوة الجوية لكن الإبعاد عن طريق الدفاعات للزوراء. المرتدة الآن حسن عبد الحارس الخبرة الواضح أمامنا في الصورة، وفهد أيضا مثل الزوراء. كرة داخل منطقة الجزاء، مرت كرة الزوراء، كرة عباس قاسم مرت يلعب كرة إلى جهة اليسار. القوة الجوية عملية المرور عن طريق حسين جبار إلى مهند عبد الرحيم، ممكن يعدل النتيجة. مهند خطيرة ومرت وضاعت على مهند عبد الرحيم. مصر ممكن يسجل، لا وجود لحالة تسلل. لاحظ أخذ الكرة بالرأس لكن سددها بعيد. إبراهيم بايش، ممكن القوة الجوية، هذا معروفي اللي بدأ يتقدم. الله على المرور، محمد قاسم إلى إبراهيم بايش، لكن تدخل من سعد عبد الأمير، لا وجود لخطأ. المحاولة مستمرة، غيث داخل منطقة الست ياردات، والحارس جلال حسن. جلال من أمام لاعب عبد الأمير إلى علي يوسف جهة اليمين. المحاولة مستمرة، أقرب لعلي، محاولة المرور، ممكن حسين داخل منطقة الجزاء. الزوراء افتتح التسجيل في البداية، وبعد ذلك القوة الجوية حاول. الزوراء ممكن ثاني داخل منطقة الجزاء، خطيرة، ممكن مراد محمد، وهناك دفع واضح. في الجولة 38 الأخيرة للدوري العراقي الممتاز. الزوراء مباريات المتبقية سيستضيف نفط ميسان، سيلعب مع نفط الملك الكلاسيكو. عندما يحين الوقت لوجود الكلاسيكو يحين كل شيء. وهنا محمد قاسم يصوب على المرمى لكن مرت
يكمل المباراة مع تشكيل الزوراء. عباس قاسم عملية تغيير اللعب بشكل خاطئ، محاولة كرار داخل منطقة الجزاء. هجوم الآن القوة الجوية، كريس موغالو إلى بايش يسدد، لكن مرت كرة إبراهيم بايش. لؤي العاني لاعب وسط الزوراء، عملية تمرير إلى مراد، يمكن يسدد، والحارس فهد مراد كان ممكن أن يصل إلى مرمى القوة الجوية، لكن حلوة لفهد مراد محمد يسدد كرة. مراد محمد كاد أن يصل إلى مرمى القوة الجوية ليسجل ثاني الأهداف في هذه المباراة. ركنية على القائم الأيمن لمرمى القوة الجوية، مراد داخل منطقة الجزاء، مرت كرة سعد عبد الأمير.